السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كنتمنى ان شاء الله اموركم تكون كامله مزيانه. اليوم غادي نوجدوا الكب كيك او مادلينات، وغيوجدوا معايا جلال اللي هو العيد اللبسه ديالي. اجا جلال اش جلال حشمل حيت غادي يوجد معايا الكب كيك. غنخليكم مع المقادير باش نبدا نوجد ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا معايا عندي هنايا جوج بيضات كبارين، واذا كانوا صغارين غادي نحتاجوا 3. عندي كاس ماشي عامر د الزيت، عندي كاس د الحليب، 2 كيسان د الطحين، عندي 5 معالق د السكر اولا 4 اولا 6 على حسب الذوق وعلى حسب الحلاوه. عندي هاد الطويصات اللي غادي نحتاج للكب كيك. عندي هنا معلقه الكاكاو، غنعمل النص بلا كاكاو والنص بالكاكاو. اللي غادي نعدل بالكاكاو غادي نعمل معاهم الكركاع والتمر، وغادي نعمل معاهم نوتيلا. واللي غادي نخليهم بويض غادي نعدل معاهم من ميلاده فريسه اولا كونفيتور د فريسه. عندي واحد السكر د فاني، وعندي الساشي د الخميره د 20 غرام. كنتمنى المقادير يكونوا واضحين. وغنحتاجوا طبعا البول اللي غادي نخدموا فيه. خليكم معايا. دابا غادي نبداو نوجدوا ان شاء الله. جلال غادي يطرطق لنا البيضات، غادي ننزلوا لنا. يلا جلال. غادي نضيفوا السكر هكا. جلال زيد السكر هكا. غنضيفوا السكر الفاني هاك نخليها كامله. جلال كيعجبو يوجد بحال هاد الامور هادي، كيقيل يتفرج الفيديوز. قلت علاش لا ما نخليهش يوجد معايا هاد لي كاب كيك. ديك الفاني كامل تما هكداك. غنطربو بالطرب اليدوي، غنستعملو الطرب اليدوي باش تجينا طريقه مبسطه. هكا جلال طرب مزيان، طرب مزيان. غنقرب لك البول. يلا طرب مزيان، ماشي هيدا الطرب، هيدا مزيان. عندك ظهرك بيضات كنجيبهم لهنايا. نعاونك كنت انا في بلاتي ملي نقول لك دير في الزيت قد دير في الزيت شويه بشويه. ملي كتشوفوا معايا غنطرب البيضات. حتى كيدوب لنا السكر اللي في البيضات. من بعد ما كنطربوا البيضات مزيان حتى كيدوب لنا مع السكر، قد دير في الزيت شويه بشويه. وحنا كنطيربو باش يسقوا لنا المادلين ديالنا، باش ينفضوا يسقوا لنا. حاولوا ما نوقفوش. كما كتشوفوا نوريكم، يعني خليط رجع كريمي. نضرب. دابا غنبداو نضيفوا الحليب عاود. الحليب بعد ما ضفنا الحليب غادي نضيفو الطحين ديالنا وحنا كنحركو. طبعا نضيفو الكاس الاول ونطربوه. نضيفو الكاس الثاني. عمل لي جلال الكاس الثاني. اللي عنده شي بنو صغير، اللي عندها شي بنه صغير ولا شي بنته صغيره ولا شي عيد اختها، علاش لا ما تجربش معاه التجربه د الطبخ. دخلوا معاها المطبخ، تجربه مزيونه، كيتعلموا بزاف الحاجات.
يعني انا الفيديو اليوم غادي نخدمو هيدا بالصداع د لابادوره بكلشي باش نخلي كتسمى هيدا يحسن من نمونطيه. غنزيدو الدقيق، يعني ديك جوج د الكيسان اذا لاحظتوا معايا عندي هذا كبير وهذا جا ناقص شويه، داكشي غنزيد شويه د الطحين. خلط ليا جلال. اللي ديك جلال عنده حتى هو قناه اللي عنده فري فاير، اللعبه الشهيره اللي اي واحد كيلعبها. هو عنده قناه كينزل فيها الفيديوهات اللي كيلعب، كينزل كيف ما قلت لكم. جلال عنده حتى هو القناه ديالو عنده اختصاص في اللعب في فري فاير، كيلعب لعبه فري فاير الشهيره المعروفه اللي كاملين فينا كنلعبوها، حتى انا كنلعبها، الزوج ديالي كيلعبها. كينزل فيديوهات مزيونين، ويعني كيعلم الناس الطريقه كيفاش يلعبوا، كيفاش يشوبيو، كيفاش يعملوا سكين، بزاف د الحاجات. كنتمنى انكم تضيفوها عندكم. انا غادي نخلي لكم القناه ديالو في صندوق الوصف، كنتمنى تضيفوها عندكم، يعني غيضيف واحد الروح مريحه لليوتيوب ديالكم او الايام ديالكم. كما كتشوفوا معايا السويجي هيدا. دابا غادي نعملوا الخميره، وغادي نقصوا النص اللي غادي نعملوه بالميلاده، والنص اخر غادي نعدلوه بالكاكاو. هانتوما معايا كنضيفوا الخميره، الساشي اللي قلت لكم عندنا 20 غرام، كنضيفوه وكنخلطوا مزيان، عاد كنفرقوا، عاد كنقسموا الخليط ديالنا. وفي هذه الاثناء هاديه كما كتشوفوا جلال كيعوض لي كابكيك في الصينيه. هاد القوالب لي كابكيك كيعوضهم لي في الصينيه اللي غنخدم بهم. كما كتشوفوا فرقت الخليط، عملت النص هنا، خليت النص هنا. هذا اللي غادي نضيف عليه معلقه الكاكاو، معلقه ولا معلقه ونص على حسب نتوما كيفاش كتعجبكم. عمل لي جلال معلقه الكاكاو وكنطربو، كنبداو من الفوق من تحت كما كتشوفوا حتى ينسجم لنا ديك الكاكاو مع العجينه ديالو. كما كتشوفوا معايا كتجي ما ثقيله ما خفيفه. دابا غادي نضيفوا لها ديك الكركاع والتمر، غنحاول نعاود لكم الاضاءه. غنضيفوهم وغنخلطوا، كيجيو رائعين هشاشين مفشفشين. انا تقريبا دائما كنعدلو كما كتشوفوا. هنا هو الخليط ديالنا. دابا غادي نبداو نفرغوهم في الكواغط لي كابكيك ديالنا. دابا غادي نبدا بهادو هما اللي غنضيف عليهم الميراده. كنحتاجو معلقه كبيره، كنفرغو كما كتشوفوا معايا. غنزيدو واحد شويه ما يجيوش عامرين باش ما يفيقوناش. انا غادي نوريكم التلاين كما كتشوفوا معايا. هايدا خصهم يجيو. دابا غادي نضيف ديك المعلقه ديال الميلاده صغيره، شي معلقه يعني غير راس د المعلقه وصافي باش كتجي عامره من داخل ديال الميلاده. هايدا وغادي نوريكم واحده اللي عندي بالكاكاو حتى هي غادي نضيف هنايا. كما كتشوفوا معايا هنايا. وغادي نجيبو
نوتيلا. اذا ما متوفره شي نوتيلا اي شوكولاته عندكم، ماشي بالضروري نوتيلا. حتى هي كنعملو شويه في المعلقه وكنعدلوه باش تجي في الوسط على هذا الشكل هذا. ودابا غادي نستمر حتى نسالي الكميه اللي عندي. كيما كتشوفوا معايا عمرنا الكويرطات ديالنا كاملين. هادوما اللي بميميلادا وهادوما اللي بنوتيلا والكركاع والتمر وشاتلي من هذاك اللي فيه نوتيلا والكركاع والتمر وعملته في هذا المولد السيليكون اللي كيدخل من الفران باش حتى حاجه ما تضيع. وغادي ندخلهم من الفران يطيبوا على درجه حراره 180 ما بين 20 حتى 25 دقيقه دغيا كيطيبوا. هما ملي تشوفوهم طلعوا ديك الساعه هبطوهم من تحت يتحمروا باش ما يتحرقولكمش من تحت بين 15 حتى 20 دقيقه. هذا الوقت اللي خصهم يطيبوا فيه. هذا هو شكل لي مادلين ديالنا من بعد ما خرجناهم من الفران كما تشوفوا معايا. هادو اللي عملنا فريسه غادي نخليهم يبردوا. ملي غيبردوا غادي ندهن اللوجات هاديه بشويه بميميلادا وغادي نعمل فوق منه شوكولاط فيرميسيل. وهاديه عندنا بميميلادا وصافي عندنا مايده من فوق بميميلادا. هذا هو الشكل النهائي لي مادلين ديالنا من بعد ما زوقتهم بالشوكولاط فيرميسيل. وهادو الفريسه اللي زوقت بميميلادا فريسه. وهادو الصغارين اللي كنت عملت في مولد السيليكون كما كتشوفوا معايا. كنتمنى ربي ان شاء الله الفيديو ينال اعجابكم. والفيديو كان بمساعده جلال اللي القناه ديالو جلال بوبيس. انا غادي نخليها لكم في صندوق الوصف. ما تنساوش تابوناو عند جلال وتفعلوا الجرس وتفرجوا له الفيديوهات. وشكرا لكم كاملين.